كيفاش كنسقيو، شوف كيفاش كنسقيو، انتوما شوف كيفاش كنسقيو. السيدة شايبه الماء جاية من الخدمة دابا تشرب الماء. الماء ما كاينش عندنا بصفة نهائية. الله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا. سيدنا يدير لنا شي حل للشعب ديالو. حنا دورنا الحضور والناس حدانا عندهم الماء، كل ما عندهم الماء ما يبقاش فينا الحال، ولكن عندهم الماء، كاين الماء، الماء ديالنا مديور. اثنين غنكونوا ان شاء الله في العمالة جا المسؤول ديال الماء، جا الماء ديال الحل ويرجع هادشي ديالنا يوصل لسيدنا الله ينصرو. كنطالبوا بسيدنا الله ينصرو. السلام عليكم، انا سميتني فاطمة دوار دكاله. اخويا خلاونا هاد الناس بلا ما 5 شهور هادي وحنا كنعانيو المشكل ديال الماء وحشومه بزاف. وملي كيكون عندهم الخبر غنمشيو للعماله كيجيو عندنا كيردوه لينا غير نهار وكيحيدوه لينا وفي الليل وكيحيدوه لينا. حنا 200 بالعطش وكنسقيو غير من البيار شحال قدنا، وحنا 14 واحد هنا في هاد الدوار هذا، والبهايم كنديوهم حتى لواحد البرعات كيشربوا. وهذا الشيء بزاف والله العظيم الا بزاف، الا كنعانيو من الجهة ديال الماء. وكاين مسكين اللي بوحدو في الدار، كاين المراة بالعكاكز ما عندهاش كيفاش دير باش تمشي تسقي، وحنا كنعانيو المشكل ديال الماء. والماء كاين، ماشي ما كاينش، ما عندناش الازمة ديال الماء، كاينين الناس غير من مورانا محسوبين علينا وعندهم الماء يوميا بحال الليل بحال النهار، ما كيتقطعش عندهم الماء. وكل كيتقطع عندهم نقولوا ماشي مشكل بحالنا بحالهم، ولكن هما عندهم الماء وحنا ما عندناش. وملي كيتيقوا الخبر غنطلعوا عند سيد العامل وكيجيو عندنا بليلة الحد، الشيوخ والخليفة كيجيو عندنا وكيقولوا لنا غيرجع الماء هاد الليلة، وفعلا كيرجعوه غير ديك الليلة، ومن تما كيتقطع عاوتاني الماء. ولكن هاد الشيء هذا شوفوا معنا هاد الحل في هاد ال week-end، الا ما كانش الحل نهار الاثنين كلشي غيكون تما، كلشي حنا بهاد القناة هادي كلشي غنكونوا تما قدام العمل. باي طريقه غنشوفوا هاد المشكل ديال الماء، يرجع لينا الماء ديالنا باي طريقه، وما يمكنش نجلسوا بلا ماء. وحنا الدراري الصغار كاين اللي عنده 5 دراري، كاين اللي عنده 6، كل واحد شنو عنده. المشكل ديال الماء كنعانيو منه بزاف، النهار كامل حنا كنسقيو في الشموشات. عيش الملك، الله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا. عندهم الماء وكنشوفوا في الناس عندهم الماء حدانا. دابا حنا جينا من الخدمة، انا جيت دابا من الخدمة حاليا، جاي من الخدمة باش نوصل الحال هادي ما كاينش. حنا دابا 5 شهور ما كاينش الماء، ما كاينش. دابا وصلنا للحال هادي ما كاينش الماء. وفين غنردوا الماء؟ وكاين الماء، ماشي كاينه الازمة. كيجيو كيسكتونا في يومين ديال الماء هنا. قالوا لنا واش حنا غنحيدوا الماء اللي كيخلصوا بالملايين ونعطيوه لكم نتوما صحاب 40 ريال، وحنا كنخلصوا كل شهر الماء. حنا بغينا الماء ديالنا، الماء ديالنا ما عطاش شي بلاصة، نعطي لك ولا ديال الدجاج، ما عطاش شي بلاصة بالثمن باش نعطي الماء. ماشي ما كاينش الماء، والناس حدانا عندهم الماء. حالتنا خويا كيفاش دايرة، الحالة اللي اللي كيخلص بالعلم ونعطيوه نخليوه اللي كيخلص بالفلوس غني. هادشي اللي حنا ما كنعرفو غير الله والملك، هادشي اللي كنعرفو الله والملك. كنطالبو حقنا، كنطالبو حقنا ديالنا والحرارة والصيف وكيفاش غادي نديرو نعيشو حنايا، يعني راه كنطالبو حقنا. والله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا. السقاية ها هي الماء ما كاين والو، هاكم كاين. السلام عليكم، معكم انيس الشيباني من دوار دكاله من جماعة حدران. حنا تنعانيو من الماء على مده 5 شهور، حنا تنعانيو من الماء. جا سعادة الخليفة، جا الشيوخ، جا المقدمين، جاو كلهم يردوا لنا الماء ليلة وحده. في الليل. يعني انايا تنضل خدام، هذا تيضل خدام، هذا تيضل خدام، يعني مراتو تتبقى في الدار. واش المراة اللي تنوض مع جوج الليل ترد الماء وتطلقوا كليده وحده؟ راه ما كايناش. واش المراة اللي تنوض مع جوج الليل غتخرج الضو ديال الزنقة محيدينو ليك، محيدينو ليك وتيطلقوا لك الماء ساعة في الليلة، في السيمانة ولا في الشهر، مرة في الشهر تيطلقوا لك الماء. انت كما تشوف معايا دابا ها هي السقاية، ها هي، نطلقوا الروبيني، طلق الروبيني يا عمي، طلق الروبيني. الماء ما كاينش، حنا تنعانيو من الماء، تنعانيو من الماء بزاف. تنطلبوا من السلطات يشوفوا لنا هادشي، يعطوا الناس، يشوفوا الحل للناس. انا تنضل خدام، ها هي حالتي انا، جيتو دابا على غفلة، ها انتم ها هي حالتي، ما لقيتش باش نغسل الماء، ما لقيتش. حنا ماشي تنتهموا شي واحد، ما تنتهموا حتى واحد، حنا بغينا الماء ديالنا يرجع لنا للدوار ديالنا، حنا بغينا الماء يرجع لنا للدوار ديالنا. حنا والدينا الدواور كلهم عندهم الماء، اقليم حودران كامل عنده الماء الا دوار دكاله اللي تتواجد في جماعة حودران. جماعة حودران تعطي الماء للمعازيز، المعازيز قيادة المعازيز، ودوار اللي فيه 25 دار ما قدوش عليها، وعاطين القيادة، عاطينا الماء على قده، عاطينا الماء، ودوار 25 ما كاينش الماء، الماء الشرب ما كاينش نهائيا. حنا ما كاين ما نشربوا، البهايم ما كاين ما يشربوا، الشجر ما كاين والو. الناس اخر حاجة باش نعوموا وندوشوا ونغسلوا ونتوضوا ما كاينش الماء. الناس معذبين، الماء ما كاينش، الشرب ما كاينش، ما كاين حتى حاجة، ما كاين. الناس ما لقاو باش يصبنوا، ما لقاو باش يدوشوا، ما لقاو حتى حاجة. الدراري الصغار انت كتشوفهم مكرفصين، اجيو الدراري، اجيو هنا، اجيو شوف حالتهم كي دايرة، مكرفصين، ما لقاوش حتى باش يدوشوا ليهم، ما لقاوش والديهم، ما لقاوش باش يدوشوا ليهم. شوف الدراري كي مكرفصين. الناس اللي مع الشانطي ديالهم كيعطينا قرعه الماء، تنقول ما كاينش الماء، تنحشموا. هادشي اللي كاين. الله ينصر سيدنا. اش غادي دير بيدو هي هاد السيدة هذيك؟ ولا بيدو الماء ما عنديش باش نهز حتى الماء، كنمشي بالعفاف خصني ندير هكا ونهز البيدو بهاد عاد كنجيبو كنسبحو عليا غير الناس. واش غيدير ليا بيدو ولدي؟ نشرب ولا نسقي ولا ندير والو. السلام عليكم. حنا سيدي كنتواجدوا في جماعة حودران، عملات الخميسات، دوار سميتو دوار دكاله. حنا هادي 5 شهور الماء ما كاينش عندنا، كنعانيو بالماء والصيف والحرارة. انتم كتشوفوا الجو كيفاش داير دابا والماء ما كاينش عندنا. كنطالبوا الله ينصر سيدنا، بغينا هادشي ديالنا يوصل لسيدنا. وحنا كل نوبه كنقولوا غنمشيو للعماله، كيجيو عندنا كيقولوا لنا راه اليوم في الليل غيتطلق الماء. فعلا الماء كيتطلق ديك الليلة في الليل ماشي بالنهار، حتى 3 د الليل خصنا نسهروا. ومنين كيتسالى داك النهار يعني كتفوت علينا الاثنين باش نطلعوا، كيتقطع الماء، كيتلغى داكشي بحال ما كاين والو. حنا عينا ما نصبروا، هذه 5 شهور وحنا كنعانيو بهذا الشيء. يعني كنطالبوا غير حقنا، ما كنطالبوش شي حاجة، بغينا غير نغسلوا كي الناس ونشربوا كي الناس، هذا الشيء اللي كنطالبوا. والله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا. حنا ان شاء الله نهار الاثنين غنكونوا في العمالة ان شاء الله بإذن الله. الله ينصر سيدنا، كنطلبوا منه يوصلوا هذا ال message، وكنطالبوا بالماء. عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك. غير الماء ما كتبغينا حاجة لا والو، كلشي عندنا الحمد لله. وبغينا غير نشربوا غير الماء، ما خصنا حتى حاجة، بغينا غير الماء صافي. هادشي اللي كاين.